بسم الله الرحمن الرحيم وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون। आपका माइक आज पूरा वसूल किया है हमने माशाअल्लाह जी जी। अजान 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 أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم الله